أهلا، اليوم في مطبخ هابي كيتي بنسوي لكم بيض طماط. أكلة إماراتية معروفة، كل حد يسويها وكل حد له طريقته الخاصة. اليوم براويكم نحن طريقتنا كيف. تحتاجون طماط، بيض، سمن بلدي اللي هو دهن ذواب نسميه نحن، ملح وفلفل أسود وشوية زيت زيتون. هني في تاوة حارة سخنتها، حطيت زيت زيتون، حطيت فوقه الدهن الذواب، خليت لين ما يذوب، حطيت فوقه الطماط. عدنا الطماط قصصت صغار صغار. إذا تبون تقدرون تبشرونه، تبون تحطونه في الخلاط بعد يستوي. في ناس يحبون يحطون الطماط وعلى طول يحطون فوقه البيض. أنا أحب أطبخ الطماط شوية لأن طعم الطماط ما يعيبني، فحطيت فوقه الملح علشان بعد يطلع الماء وينشف شوية. حطيت فوقه فلفل أسود وحركته. يوم أشوفه شوية نشف بزيد عليه البيض. هني أنا زدت البيض، ما خلطت قبل، أنا خلطت في التاوة. أنا يعيبني شي إنه يكون فيه أبيض شوية أصفر شوية وينخلط عقب في التاوة، وزدت عليه الملح وبس وخليه ينطر. وهذا هو بيض طماطنا، وايد سهل ووايد لذيذ. إذا تبون ما عندكم دهن ذوابة تقدرون تستخدمون السمن، تقدرون تستخدمون الزبدة بعد. إذا حابين بعد ترومون تزيدون، حد يزيد ويا الطماط بصل، حد يزيد فلفل أسود، فلفل أخضر. هني نحنا قدمناه ويا الشباتي أو ترومون تحطونه في سندويشات بعد، وبالعافية.